اهلا وسهلا الشباب. Alors من بعد ما شفنا في ال première vidéo اللي كانت على l'analyse d'exploitation، شفنا le tableau de formation des résultats، ال TFR، واللي قلنا هو le composant الاول من l'ESG. دابا غادي نشوفوا ال deuxième tableau اللي هو ال deuxième composant ديالو، اللي كنسميوه la CAF، واللي كان معروف ب la capacité d'autofinancement، وغادي نشوفوا فيها la méthode additive. Bon, alors, شنو هي هاد la CAF؟ كيقول la CAF, il représente la totalité des ressources internes générées par l'entreprise au cours de l'exercice comptable avant toute affectation de résultat net et que l'entreprise pourrait consacrer à l'autofinancement. Donc, هنا كندرسوا واحد la capacité ديال l'entreprise، يعني واحد la capacité ديالها، يعني كنهضروا على les ressources ديالها. شنو هما les ressources؟ يعني des fonds خاصين، فلوس ديال l'entreprise interne ديالها حر، d'accord، capacité d'autofinancement، يعني باش انها تفينونسي راسها براسها. هادشي اللي كاين، كنشوفوا واش l'entreprise قادرة تفينونسي راسها براسها ولا لا. Alors هاد la capacité هنا عندنا واحد la méthode additive هي اللي كتكون préconisée par le plan comptable marocain، واللي فيها كنشدو le résultat net d'exploitation وكنبقاو نصفيو فيه، كنصفيوه normalement حتى كنطيحو في la capacité d'autofinancement، ومن بعد كنطيحو في l'autofinancement. Alors هذا ما يسمى aussi بال cash flow. هذا هو اللي غادي نقدروا نستعملوه في les emprunts empruntés ولا نستعملوه غالبا في les investissements. يعني هنا اللي كان عندنا واحد l'excédent كبير ديال ال financement هو اللي كنقدروا بعض المرات نتعاملوا به بطريقة د l'emprunt. الا كان عندنا داك modeste غالبا تيكون فيه l'investissement، وكتكون عندنا حتى القدرة اننا نديروا la distribution des dividendes. علاش؟ لان ما محتاجينش نخليو الفلوس، حنا déjà عندنا الفلوس، فممكن نفرقوا الارباح. فلا كانت l'entreprise عندها واحد la capacité d'autofinancement كبيره، فهذه entreprise اللي راها ماشية مزيان sur le plan financier ديالها. الا كانت عندها capacité d'autofinancement ضعيفه، فراه l'entreprise elle est toujours dépendante les emprunts، وهذه شي حاجة اللي ما هياش مزيان. Bon, alors باش نحسبوا هاد la capacité ساهله، كنشدو le résultat net de l'exercice اللي كيكون معطينا فاش؟ في ال CPC، ما عندنا فين نتلفو. غنشدو داك le résultat déjà كيكون معطينا في ال CPC ولا معطينا في les données، في المعلومات. غنشدو غنقلبو على les dotations aux amortissements et provisions stables. شنو هي فاش كنقولوا هاد stable؟ على هاد stable طالع الفيلم، شنو هي stable؟ Alors stable، فاش نتكلموا stable تنتكلموا على شي حاجة اللي هي long terme، d'accord؟ Stable هي long terme. فاش كنجيو كنشوفوا شنو هما les choses اللي عندنا stables ولا long terme في ال plan comptable ديالنا، غتلقى عندنا la classe 2 اللي هي عندنا فيها بزاف د les comptes، normalement كنخدموا بهم في les provisions وهنا في les amortissements حيت نتكلموا على les dotations. وغادي نلقاو la classe 1، d'accord؟ وفاش شفنا les dotations، قلنا les dotations كنلقاوهم يا اما في 619 يا اما في 639 ولا 659، على حسب واش هاد les dotations راهم d'exploitation، واش les dotations financières ولا des dotations non courantes. En contrepartie، في المقابل، غادي نلقاو les reprises، وحتى les reprises تنقولوا stables. شنو هما les reprises؟ عاوتاني نلقاو في 719، 739 ولا 759، وغالبا الاغلبية كيكون عندنا d'exploitation ولا financière. المهم حنا كنفليو داك les données اللي عندنا واللي لقيناه كنخدموا به، ولكن خصهم يكونوا على la classe 2 ولا على la classe 1. شنو هما مثلا اللي كاينين على la classe 2؟ باش كنجيو هنا غادي نشوفوا les provisions اللي كنخدموا. Alors اول حاجة غادي نلقاو بان عندنا les amortissements. Alors les amortissements كلهم في la classe 2، كلهم في la classe 2، sauf عندنا داك les terrains و les TP و les fonds commercial، d'accord؟ Alors هادو يعني اغلبية الاخرين كلهم في la classe 2، هادو كلهم كنعتمدوا عليهم. فاش كنمشيو les provisions، عندنا les TP وعندنا les autres immobilisations بحال les TP، وعندنا aussi les TP، وعندنا ال terrain، وعندنا هذاك ال fonds commercial. هذوك اللي كنا استثنيناهم في l'amortissement غنخدموا بهم في ال provision. Donc هادو هما اللي كيكونوا عندنا ce qu'on appelle في la classe 2، هادو هما اللي هما des amortissements et des provisions qui sont durables. من بعد عندنا les سميتو les reprises sur éléments stables. هنا عندنا les provisions pour risques et charges durables، les provisions pour risques et charges هوني durables اللي هما على la classe 1، هما اللي كنخدموا بهم هنا. Donc غادي نزيدو دابا les dotations وغادي نقصوا les reprises، d'accord؟ واخا les dotations la classe 6 غنزيدوهم، و les reprises اللي هما في la classe 7 غنقصوهم. Par la suite غادي نمشيو نخدمو واحد les deux comptes موالفينهم، هو le compte نتاع les produits cession des immobilisations، produits cession des immobilisations اللي كيكون في 6 5. Donc غنمشيو في 7 5، désolé، غادي نقصوه وغادي نمشيو نزيدو ال VNA، la valeur nette d'amortissement des immobilisations. هاد les deux comptes غنكونوا مولفين كنستعملوهم فاش تكون عندنا la cession، فاش كنبيعو كنستعملو هاد les deux comptes غالبا. Ils sont فهمتي l'utilisation ديالهم elle est récurrente. فغنستعملوا هاد les deux comptes. من بعد غنخرجوا في la capacité d'autofinancement. هذيك la capacité d'autofinancement كنحيدوا منها les dividendes ولا distribution des bénéfices، الارباح اللي كنكونوا فرقنا على les associés ديالنا. من بعد فاش كنفرقوا الارباح صافي le reste ديال الفلوس هو اللي كنسميوه l'autofinancement. Donc ال capacité d'autofinancement هي الفلوس اللي كتكون عندنا قبل ما نفرقوا الارباح، و l'autofinancement هو الفلوس اللي كتكون عندنا من بعد ما كنفرقوا الارباح على les associés ديالنا. صافي. دابا الحاجة الوحيدة اللي كتبقى هي اننا كل élément فاش كيتعطى لنا في الامتحان ولا في التمرين كنعرفوا فين كاين هادشي اللي كاين، وكنعرفوا نفرقوا بين stable و non stable. بحال دابا في هاد l'exercice غيكون عاطيك مثلا 70% des dotations d'exploitation concernant des éléments stables، 60% des reprises d'exploitation concernent des éléments stables, و les bénéfices mis en distribution au cours de l'exercice est de 40 000 dirhams. هذا واضح شوية ولكن مزيان نخدموا به. فغنمشيو نقلبوا حنا على les dotations في l'exercice، غنلقاو بان مثلا في ال CPC les dotations ديالنا هما 100,000، هادو معطيين في ال CPC donné، غنضربوها في 70% هي 70,000. Les reprises حتى هما des données غنلقاوهم déjà معطيين هما 1000، غنضربوهم في 60 غيعطيونا 600 درهم stable، و le reste ما غنخدموش به لانه غيكون non durable، يكون non stable. وعندنا ال VNA هي 15,000 حتى هي عندنا في ال CPC مكتوبة في بليصه، وعندنا les produits de cession حتى هما 20,000 مكتوبين في ال CPC في بلاصتهم ولا معطينا في les données. هادشي كله كيتعطى لك. فاش نجيو نحسبوا la capacité، هادي هي اللي خصك تكون كتعرف دير. كتشد le résultat net، حيت انا le résultat net في le cas ديالنا هو 118,000، كنزيدو عليه les dotations stables، كنقصو منه les reprises اللي هما stables، ومن بعد كنزيدو عليه ال VNA تاع 15,000، وكنقصو منه هذيك سميتو ال produits de cession نتاع 20,000، وهذا الشيء هو اللي كيعطينا هنا مثلا 182,800. وهذا هو le montant ديال la capacité d'autofinancement. من بعد نمشيو نحسبوا l'autofinancement l'AF. هنا كيبقى لنا غير نحيدو هاد distribution des bénéfices. فين غنلقاوها؟ هي اللي تعطات لنا هنا، ها هي قال لك هي ديال 40,000 درهم. مازال نخدمو bien sûr des exercices هنا غير هاد la partie باش الواحد يكون فاهم بعدا de quoi s'agit-il. Donc هنا ناقص 40,000 غادي تعطينا 142,800. Donc هادي هي l'AF l'autofinancement ديالنا. ف c'est bon، حد هنا كنكونوا حنا سالينا هذيك les parties. فكيبقى لنا نشوفوا la capacité d'autofinancement. غالبا فاش كنجيو نحسبوها كتعطينا في un tel tableau. عاوتاني الا مشات تعطاك الطابلو راه كيعطيك les formules واجدين، فسهل عليك المأمورية. انت كتعرف غير تكتب ال résultat net، يقدر يكون بال plus يعني bénéfice، يقدر يكون بال moins الا كنا دايرين perte. ها هو داير لك زيد عليه les dotations d'exploitation اللي تكلمنا عليهم قبيلة، قلنا في 619، زيد عليه les dotations financières bien sûr هادو كلهم يكونوا stables اللي هو 639، زيد عليه les dotations non courantes اللي غيكونوا في 659، نقص منه les reprises d'exploitation يعني 719، les reprises financières 739 ولا 759. من بعد كتمشي تشوف les produits de cession d'immobilisation غنقصوهم، وال VNA غنزيدوها. هادشي كله هو باين وغادي يكون كيساوي لنا la capacité. غتنقص منه ال distribution غيعطينا l'autofinancement. قبيلة الا لاحظتوا راه حنا خدمنا déjà. Alors هاد les petites notes هادو كيقول لك دائما à l'exclusion des dotations relatives aux actifs et passifs circulants et à la trésorerie. حنا عارفين بان l'actif اللي هي l'actif circulant اللي هي la classe 3 و la classe 4 و 55 51، يعني عندنا la classe الا كانت شي حاجة داخل في les dotations على la classe 3 بحال TVP و les créances ولا stock مثلا، هادو ما تدخلهمش، كيقول لك راه ما داخلينش هادو l'actif circulant. الا كان شي حاجة في les provisions pour risques et charges في la classe 4 اللي هما les provisions pour اللي كنسميو les autres provisions pour risques et charges ما داخلينش. ولا كان شي حاجة على la classe 5 ما خدمناش حنا بها ما داخلاش. Donc شنو قلنا قبيلة؟ غندخلو غير la classe 2 ولا classe 1. اي élément ديال la classe 1 ولا la classe 2 تعرض لل provision ولا l'amortissement دخلوه، ما كانش ما خدامش à l'exclusion حيدو. هادشي اللي كاين فهادو كاملين هنا، y compris les subventions d'investissement في هذيك la partie ديال 3. يعني هنا reprise non courante وحتى كانوا عندك les subventions d'investissement حتى هما. ندخلوه. Bon, alors هادشي اللي كاين في هاد la partie هادي. دابا غادي نمشيو نشوفو مثلا في داك l'exemple ديالنا اللي عطينا قبيله. الا جينا نطبقوه راه هي قبيله كنا عندنا résultat net حسبناه عندنا نتاع 1,18400، هذا غيكون معطينا في CPC ولا في les données. Les dotations حسبناهم لقيناهم هما 70,000. Les reprises كانوا عندنا هنا غير وحدين d'exploitation هما ناقص 600، من بعد ناقص 20,000 نتاع les produits de cession وزائد 15,000 نتاع ال VNA. غنديرو 118,400 زائد 70 ناقص 600 ناقص 20,000 زائد 15,000، وداكشي اللي خرج 182,800 هو ce qu'on appelle la capacité d'autofinancement, la CAF. الا حيدنا منه 40,000 درهم غتبقى لنا 142,000 درهم و800 اللي هي l'autofinancement. هذا هو الحساب ديالنا وهذه هي الطريقة باش خدمنا. نتمنى انها تكون واضحة، تكونوا فهمتوا معايا مزيان اش كنعنيو بهاد la CAF, la capacité d'autofinancement, les éléments اللي كناخذوهم en considération فاش كنبغيو نحسبوا. ومن القناة ونلقاكم فيديو ماجي ان شاء الله، والله يوفقكم والله ينجحكم ان شاء الله. وديما كيف ما كنقولوا ان شاء الله بحول الله bac en poche وغير بالفن. تحياتي الشباب.